دفن يسوع على ارجح ما كان منيح، لان بالاخر عام. منيح انه عام، بس الدفن مش منيح. هيدا مش منيح الدفن. عرفت ليه عم بحكي كدفن؟ فهمتيها النكته؟ فينا نفهم شغله؟ خبريني. انتوا كيف يعني، شو هالجرأة اللي عندكم لحتى تتمسخروا على الكتاب المقدس؟ شو هالجرأة اللي عندكم لحتى انتوا تتمسخروا على دفن يسوع المسيح؟ كيف يعني انتوا شو عندكم؟ انتوا لمين تابعين خيي؟ لمين تابعين؟ انتوا تابعين للشيطان. بس نقطع السطر، كفوا شوفوا شو بس عم احكي عن يسوع، بس انا بحس يسوع عنده sense of humor، انه ولا بحسه كان زلمة مهضوم، يعني انه من 2000 سنة كان عنده 12 follower. لا ولا انه اكيد ب 33 سنة ما عم اللي بفهم عاشها هول انه نكت له الناس شي نكتة يعني. كيف بيعيشوا حياتهم. ما خيي، كان بس ما عم بفهم انت مين لحتى تتمسخر على الكتاب المقدس، على كلام يسوع المسيح، على كلام الرب. انتوا مين؟ مين مين؟ بس فهمني، انتوا مسيحيين؟ انتوا بتآمنوا بالرب يسوع المسيح؟ اكيد اكيد في شي غلط. اكيد قدام الاف الناس، مئات الناس، قاعد انت عم تتمسخر على الكتاب المقدس. يا عيب الشوم عليكم، مين ما كنت تكون. بدك تعمل شي كوميدي، ما بتعمل شي كوميدي على كلام الرب. كلام الرب مقدس يلي انت ما بتعرف فيه. ما فيك تتمسخر على الكتاب المقدس بهيدا الطريقة قدام مئات العالم وتنزله على السوشيال ميديا يشوفوا مئات الالاف الناس. يا عيب الشوم عليكم. لوين صرنا خيي؟ لوين صرنا؟ كلام الرب عن جد يوم عن يوم عم بيثبت، يوم عن يوم عم نعرف حقيقة الناس، حقيقة لبعض المسيحيين. يا عيب الشوم عليكم. مش هيك، مش هيك الكوميدي. في 100,000 قصة فيك تعمل فيها كوميدي، مش بالإيمان المسيحي بتعمل كوميدي. يا قليلين الذوق والأخلاق وقليلين الإيمان والتربية، يا عيب الشوم عليكم. إذا ما في حدا يضبطكم، في الرب بيعرف كيف بيضبطكم، بس مش هلأ. اعملوا هلأ، خبصوا على كيفكم، اعملوا كذبوا يسوع المسيح، احكوا على تعاليمه، اتمسخروا بالكتاب المقدس، شو ما بدكم اعملوا، بس انتو حسابكم عن جد غير كليا. يا عيب الشوم عليكم. متابعيني، هيك فيديوهات دائما اعملوا report وابعتوا لناس لحتى كل الناس تعمل حذف و delete لهيدا الفيديوهات لقلة الأخلاق اللي موجود بقلبه. بحبكم كتير.